بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين، سيدنا محمد عليه وعلى آل بيته الأطهار أفضل الصلاة والتسليم. أهلا بيكم، معاكم أكرم عزمي، وبرحب بيكم في سلسلة حلقاتنا غاية وجود الإنسان. والنهاردة الحلقة ال11 هنكمل فيها بإذن الله تعالى مناقشتنا لعلم النفس القرآني وطبيعة النفس البشرية من خلال تحليل آيات القرآن الكريم، اللي بتحقق لنا زي ما قلنا هدفين في غاية الأهمية. أولهم إنها بتخلينا نحط إيدينا على نقاط الضعف في أنفسنا فنشتغل عليها ونزكيها ونطهرها. وثانيا إنها بتعرفنا أصناف الناس وأنواعهم وأعدائنا الحقيقيين عشان نقدر نواجههم. آية النهاردة وردت في سورة الكهف الآية رقم 54، فقال تعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. صدق الله العظيم. هي دي طبيعة الإنسان اللي ربنا بيوضحها لنا في كتابه الحكيم، إنه مش بس بيحب الجدال، لا ده كمان أكتر مخلوق مجادل. على الرغم من إن ربنا سبحانه وتعالى ما سابش حجة في القرآن الكريم إلا ونعيشها بالعقل والمنطق اللي تقبله الفطرة السوية والقلب السليم. وعشان نفهم أهمية موضوع جدال الإنسان كصفة مذمومة في القرآن، لازم نجاوب على شوية أسئلة مهمة. أولا لازم نعرف إيه هو تعريف الجدال وإيه أنواعه، ونعرف إيه ذكر الجدال في القرآن الكريم وإيه دلالاته وأصناف المجادلين. نمسك تعريف الجدال. كلمة جدال على وزن فعال من لفظ المجادلة اللي بتشتق من الفعل الثلاثي جدلة، بمعنى انك تلف الفتلة على الفتلة وتشدهم على بعض بإحكام عشان تجدل الحبل وتحكم لفه من غير ما تسيب فيه اي ثغرات او فجوات تقلل من قوة الحبل. وبالتالي دلالة الجدال هي المدافعة، بمعنى انك بتدفع الحجة بالحجة. ودلالته كمان المنازلة، ودي بتكون بين طرفين كل واحد بيحاول يثبت فيها صحة رأيه ومزاعمه. أنواع الجدال. الجدال بشكل عام وفقا لتحليل آيات القرآن الكريم بينقسم لنوعين: نوع ممدوح وحسن ومسموح به، وده ممكن نسميه جدال تثبيت الحق ودفع الشبهات. ونوع تاني مذموم سيء وغير مسموح به، وده ممكن نسميه جدال الإضلال وهدم الحقائق. طيب نمسك الأول الجدال الحسن المسموح به اللي ربنا مدحه وسمح به في القرآن الكريم. ده نقدر برضو نقسمه نوعين. النوع الأول من الجدال الممدوح ده في القرآن هو جدال تثبيت الحق. يعني إيه؟ اللي هو الجدل العلمي، بأنك تجيب دلائل وحجج تؤكد بيها وجهة نظرك وصحة رأيك، سواء كان رأيك ده يخص الدين أو يخص فرضية علمية عايز تثبتها أو غيرها من الأمور الدنيوية. وده اللي ربنا أباحه في القرآن الكريم وأمر بيه الرسول صلى الله عليه وسلم، وكل مسلم بيهتدي بسنته. ورد في قوله تعالى في سورة النحل آية 125: بسم الله الرحمن الرحيم، ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. صدق الله العظيم. والنوع الثاني من الجدال الممدوح في القرآن هو جدال دحض الشبهات، وده مهم جدا. زي مثلا ما بنشوف اليومين دول واحد من شياطين الإنس من أولياء حزب الشيطان اللي اتكلمنا عنهم في الحلقة الثامنة، عامل مثلا فيديو أو طالع في برنامج تلفزيوني عامل فيها عالم وبيروج فيه الآراء مشبوهة وافتراءات كاذبة، هدفه من وراها انه يشوه بيها الدين ويطمس معالمه عشان يخدع الناس ويضلهم عن سبيل الله. فتلاقيه بيهدم السنن الإسلامية وأسس العقيدة، فيدعي مثلا ان الصلوات 3 مش 5 صلوات في اليوم، او ينكر معراج الرسول صلى الله عليه وسلم الى السماوات ويقول ان ما وردش في القرآن الكريم، وان اللي ورد الإسراء فقط وهو ده اللي هيأمن بيه بس. او بيدعي ان الإسلام مش دين سلام ولكن دين دموي انتشر بالحروب وسفك الدماء،
زي ما أجهزة مخابرات حزب الشيطان صرفت زي ما قلنا 6.5 تريليون دولار على الجماعات الإرهابية اللي بتشتغل على الهدف ده تحديدا لتشويه الدين في عقول الناس. أو تلاقيه مثلا بينكر سنة النبي صلى الله عليه وسلم وأحاديثه الشريفة عن طريق تشويه أئمة الفقه اللي في التراث الإسلامي والعلماء اللي جمعوا الأحاديث على شاكلة مين بقى؟ الماسوني إسلام بحيري عضو الروتري الماسوني وكل اللي ماشي على منهجه. أو زي مثلا الجماعات الدينية اللي أسستها مخابرات الدول التابعة لحزب الشيطان وبترفع شعار الإسلام وتنفذ مخططات الفوضى الخلاقة لصالح أجندة اللي بيمولوهم. هنا الأدوات المنهجية للجدلية العلمية زي الاستدلال والاستنباط والقياس أدوات لازم يستخدمها المسلم للرد على الشبهات دي ودفعها لإثبات الحق وتثبيت السنن. وعشان كده طلب العلم فريضة على كل مسلم زي ما أكد الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الشريف. أما النوع التاني من الجدال اللي هو الجدال المذموم السيء الغير مسموح به واللي سميناه جدال الإضلال وهدم الحقائق، فهو ده السمة السيئة اللي ربنا أشار ليها في آية النهاردة كقاعدة عامة لطبيعة النفس البشرية وحبها للجدال في قوله تعالى: وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. ودول هنورد أمثلة من ذكرهم في القرآن الكريم، فنلاقي ربنا مثلا قال عن صنف منهم في سورة النساء الآيات 107 ل 109: ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. صدق الله العظيم. دول صنف من المنافقين اللي الخيانة في طبعهم، زي مثلا حاكم مستبد أو مسؤول فاسد بيهتم بصورته قدام الناس أكتر من اهتمامه بصورته قدام ربنا سبحانه وتعالى، فيصرف فلوس عشان يأجر مثلا لجان إلكترونية على منصات التواصل الاجتماعي أو إعلاميين في برامج التوك شو في التلفزيون عشان يلمعوا صورته ويدافعوا عن إفساده في الأرض قدام الرأي العام. مثال تاني عالم الرياضيات الشهير في جامعة كامبريدج ستيفن هوكينج اللي ربنا أضل على علم على الرغم من العلم اللي عنده، ففضل الشهرة والفلوس على الحق، فنلاقيه بيسمح لحزب الشيطان انه يوظف علمه في اضلال الناس عن الحق ويعلن الحاده على الملأ في سنة 2010 بعد ما كان بيؤمن بوجود إله قبل كده، فيرجع ينكر فكرة وجود خالق ويقول ان الانفجار العظيم اللي حصل في بداية نشأة الكون ما حصلش نتيجة تدبير محكم من خالق واقف وراه، لا ده حصل لأن قوانين الجاذبية هي اللي تسببت في خلق الكون لنفسه بنفسه وبشكل عشوائي قايم على الصدفة البحتة. وتلاقي الآلة الإعلامية لحزب الشيطان توظف الجهد والمال والعملاء لترويج رأيه والدفاع عن مزاعمه المتخلفة دي. فالآية هنا بتنبهنا لحقيقة إن كل واحد هيقف قدام ربنا لوحده، وإن الهلمة دي كلها اللي عاملينها في الدنيا هتنفض من حوالين المجادلين بالباطل ومش هيلاقوا حد يجادل عنهم في الآخرة. نموذج تاني ورد ذكره في القرآن بيبرز لنا طبيعة التكوين النفسي لشخصية المجادل في آيات الله الواضحة، وبيبرز كمان مشهد من مشاهد حسابهم في الآخرة وندمهم على منهج الجدال اللي تبنوه في حياتهم الدنيا، واعترافهم ان هدفهم الأساسي من وراء الجدال كان التكذيب بالحقيقة بعد ما كانوا بيحاولوا يخفوا هدفهم ده في الدنيا، وبيطلبوا من ربنا سبحانه وتعالى انه يرجعهم الدنيا تاني عشان ما يكذبوش بآيات ربنا بعد ما ندموا وشافوا العذاب. لكن ربنا بيأكد انهم كاذبون، ولو رجعهم تاني هيكونوا برضو من اهل الباطل والجدال في آيات الله. فقال تعالى في سورة الأنعام الآيات 25 إلى 28: ومنهم من يستمع إليك
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. صدق الله العظيم. هنا نلاحظ من مظاهر نفسية المجادل إن غضب ربنا سبحانه وتعالى بيحل عليه لأنه بينكر الحق بعد ما عرفه وتيقن منه يقينا تاما في قلبه. فتلاقي ربنا غلف قلبه بغلاف يمنع نور الهداية إنه يدخل قلبه ويمنع ظلمات الضلال إنها تخرج منه، ولو سمع القرآن ما يقتنعش بيه وما ينتفعش بهديه، ولو شاف آيات وجود الله حواليه وفي نفسه في كل وقت مش هيؤمن بيها وهيمر كأنه ما شافهاش. ونشوف في القرآن الكريم إنه بيأكد على حقيقة مهمة كمان، وهي إن جدال المنافقين في آيات الله الواضحة للحق مصدرها الأساسي هو وحي من شياطين الجن من جنود إبليس إلى أوليائهم وحلفائهم من شياطين الإنس عشان يضلوا الناس عن سبيل الله. وبيأكد إن خضوعك واقتناعك بجدالهم ده هيدخلك في زمرة المشركين حتى وإن كنت مسلم. والكلام ده بوجهه للناس اللي ماشية في سكة علم الطاقة والبوذية والكلام ده اللي بيشوهوا بيه الصوفية واخدينها مطية لتشويه الدين. فاحترسوا يا جماعة من الموضوع ده، لأنك قبلت الباطل اللي قدموه سواء كنت بتستنفع ماديا منه أو لأ، زيك زي اللي بيستنفع ماديا بالظبط. دخلت في زمرة المشركين. قال تعالى في سورة الأنعام الآية 112: ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين لا يوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. واحد هنا ممكن يتساءل، طب إيه علاقة الأكل اللي ما قلتش بسم الله الرحمن الرحيم قبل ما أكله بتأثري بوحي الشياطين لأوليائهم عشان يجادلوا أهل الحق؟ وده الحقيقة سؤال مهم جدا، لأن جنود الشيطان عارفين إن غذاء الإنسان اللي بياكله بيأثر على وعيه العام وإدراكه، وعشان كده بيفسدوا التوازن البيولوجي لجسم الإنسان اللي هو جزء من منظومة كاملة في علم طاقة الإنسان ووعيه العام. بيفسدوها بالأطعمة اللي متعزم عليها بطواسم السحر الأسود وتعاويذ الكبالة اللي كلها ركس وطاقات سلبية. وما تستغربش وتقول لي نشطيت، لأن الموضوع ده مذكور في القرآن في قوله تعالى النفاثات في العقد. زي مثلا البذور المعدلة جينيا اللي مش بس بيبقى فيها إفساد للطعام، لا ده كمان تدمير لصحة الإنسان كجزء من مخطط تدمير تقليل التعداد السكاني عشان النظام العالمي الجديد. وزي الأسبرتام والمواد الكيميائية المحضرة معمليا واللي مضرة جدا للإنسان، اللي بتستخدم كمكسبات للون والطعم والريحة في المعلبات وحلوات الأطفال اللي بنأكلها لأولادنا والمشروبات الغازية والبيبسي والكلام ده كله. طيب هو ايوه يا جماعة، هم عندهم هدف واخدين الموضوع جد مش هزار. انت اللي واخده هزل وهزار، انما الناس دي ما بتهزرش. الناس دي عندها مخطط ماشي عليه آلاف السنين، على مدار آلاف السنين في تاريخ الإنسان من بدء آدم لغاية دلوقتي، وبيسلموه لبعض جيل ورا جيل وما بيتجوزوش غير من بعض أصحاب المخططات دي. طيب عشان كده ربنا سبحانه وتعالى أكد علينا في القرآن الكريم أكتر من مرة وكلوا مما ذكر اسم الله عليه، فأكد علينا أننا نقول بسم الله الرحمن الرحيم قبل ما ندخل أي أكل أو شرب جوه جفنا، لأن ده بيبطل أي مفعول للركس والإفساد والسحر في الأكل بحول الله وقوته.
والواقع ان مش دي الآية الوحيدة اللي في القرآن الكريم اللي أكدت ان الجدال في الأصل مصدره شياطين الإنس والجن من أولياء حزب الشيطان. فتلاقي مثلا ربنا بيقول لنا في سورة الحج الآيات 3-4: ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. صدق الله العظيم. وأشار القرآن الكريم برضو لمصير المجادلين في الحق، وأكد أن الجدال في آيات الله بيكون سبب في وقوع الرجس على المجادلين. الرجس بالسين هنا عشان في رجز بالسين وفي رجز بالزال. والرجس المقصود هنا نوع من أنواع من العذاب والكوارث وغيرها من مظاهر غضب الله على أهل الباطل في الدنيا. فقال تعالى في سورة الأعراف آية 71: قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. صدق الله العظيم. وأشار القرآن الكريم إلى أن حقيقة أن الكفر هو السمة الأساسية والدافع الرئيسي اللي بيخلي أهل الباطل يجادلوا، وإن مصيرهم في الدنيا الهلاك وفي الآخرة العذاب. فقال تعالى في سورة غافر الآيات 4-5، وعلى فكرة محور سورة غافر كله بيدور حوالين الجدل. لو قريتها كده بتمعن وفهم بنية التدبر هتوصل للمعلومة دي إن شاء الله. فقال تعالى: ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. صدق الله العظيم. وأكد القرآن الكريم كمان أن المجادلين في آيات الله بدون علم أو حجة من صفاتهم الأساسية التكبر اللي هو الغرور والكبر اللي في النفس واللي بيغلف القلب الكافر، والجبروت اللي هو الإسراف في الظلم والإفساد والطغيان. فقال تعالى في سورة غافر برضو الآية 35: الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. صدق الله العظيم. ونختم آيات الجدال في القرآن الكريم بصورة لأحد مشاهد العذاب المهين اللي هيقع فيه المجادلين في آيات الله في الآخرة. فقال تعالى في سورة غافر الآيات 69-76: ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أن يصرفون الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون. صدق الله العظيم. موضوع الجدال يا جماعة مش موضوع هين، موضوع مهم جدا. وهنا نلاحظ ان تختم الآيات اللي قريناها دي بلفتة لرحمة ربنا سبحانه وتعالى بعباده المؤمنين بيوجهها لهم، فبيوصيهم فيها بالصبر، الصبر على تكاليف الإيمان والتمسك بالدين في زمن الفتن، والصبر على أذى حزب الشيطان وأوليائه وانتفاش الباطل في الدنيا، لأن الرك على الآخرة ودول مصيرهم محتوم للهلاك والعذاب. بحمد الله وفضله قدرنا النهاردة نعرف ايه هو الجدال ودلالاته في القرآن الكريم ونماذج المجادلين، وعرفنا كمان طبيعة النفسية المجادل ومصدر جدل شياطين الإنس والجن،
وطبيعة نفسيتهم المتكبرة المتجبرة، وأسرار غضب الله عليهم بصرفهم عن الحق، ومصيرهم المذل المهين في الآخرة. الحمد لله الذي هدانا لهذا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشكركم لحسن المتابعة، وأشوفكم بإذن الله في الحلقات المقبلة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.